One love, y'all. 'Cause we together. الو، هاني دايني. Vlog. جينا الامسوان وغادي نديكم معنا بلا كثر الهضره. شحال هادي صراحة انا ما جيت الامسوان، وقيله شي عامين هادي je pense، وكتعجبنا لانه عائليه، واهم شيء باش جيت باش ناكلو ال حوت. حيتاش صراحة جيت الحوت، راكم عارفين ما كاينش في الكي، ما زوينش. ف غادي تركب نزبين في ال pony، وقيله هي ويا نسمري هنا، ومن غيعومو. حنا ما غنعوموش، انا وإنا صايبنا شعوراتنا البارح يا اختي، وصافي هذا ما كان. و après l'après-midi غادي نخرج انا وصحاباتي او سينا كيف ابود اخ، نشوف شنو غنديرو. اليوم. ايناس كتصبر، قالت لي على حنا في المسمى تاع قلت لها علاش ما صحيتيش ليا؟ ايمي واد راه خصكم بوقه ايمي واد. راه من الدار كتقولي لنا امسوان. ما عرفت مالي مع امسوان، واقيلا توحشت ال surf، داكشي علاش ما كنت كنسولف. صراحة والله الا جاني واحد le manque dernièrement على ال surf، لدرجة قررت نرجع نشري ال surfboard، ولكن غادي نشري longboard باش نرجع نبراكتيسي فيها ان شاء الله، ونرجع لل surf ان شاء الله next year، ولا من هنا في يوم نرجع المغرب تلقاوني رجعت كنسولف. Promis، يعني من الاهداف ديالي ديال هاد بداية السنة الجديدة ان شاء الله. صباح الخير من هذا المنظر الجميل. جينا لأمزال last night، صايبت شعري في الصالون وضفاري نشرب مزيان، كيبانش مزيان la couleur. ايوا جيت لأمزال، شوفوا المنظر. نمشيو اليوم للبحر ان شاء الله، غنديكم معايا واش كيصايبو تما. شوفوا البحر ما شاء الله زراق، la réalité احسن من الكاميرا، وغيكون اكيد خاوي ماشي بحال في الصيف كنترطق بالناس. ليمون غنبقى 8. 100 8 في بلاصتو هي بغيتي هنا. اش صايب لك؟ اجي هاي هاي. شنو بغيتي؟ انا كاني مصيبة راسي. صايبه راس. مني جينا المغرب ومارينا صاحبه على مريم، علما انها كتموت عليه. مارينا، مارينا هضري مع دادا، شوف مارينا هضري مع دادا. ما مسالياش ليه ياك، I'm on vacation، قول لي. دورك هنا. انت يا خيي. قرب قرب قرب. صراحة كاينين بزاف ديال الناس كيبيعوا هنا الحوت، كتقدروا تشريو هنا وتشويو الفوق، ولا تشريو عند هذوك الفوق وتاكلوا. Je pense هنا الا شريتو هنايا كيتقام عليكم moins cher، ولكن حنا دادي مشات تشرح، تخاطبت مامي ودادي على هذا الموضوع كيضحكوني، الناس كيخرجين نشطو ما كيخرجين نتلاقاو، وهي كتقول لي نشريو هنا وتقول لي علاش شريو تما. ضحكي يا ايناس. شوفوا مارينا مسكينه ناعسه. وهي ناعسه. شوفي بورشيت هذا كل واحد شنو سميتو، شفتو؟ والله العظيم الا هاد les moments البسيطة اللي كيبانوا بزاف الناس الا كبيرة عندي انايا، surtout من بعد الغربة. اصلا انا ديما كنستمتع بالاشياء البسيطة، وعندي واحد العين artistique الحمد لله. هادي راه بحد ذاتها نعمه كبيرة عند سيدي ربي، ما كيعرفهاش وما كيعيشهاش اي واحد. والحاجة البسيطة كتفرحني، لا غير شميزه شرقات كتفرحني. خلاص مع الغربة وليت عارفه قيمة هاد الاشياء كثر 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 كاع من الاول. والله الا ما كاينش ما احسن من المغرب، واخا بعيوبو بالاشياء ديالو، mais والله المغرب غير هادشي، غير هاد الجو، هاد الشميسه، هاد الناس. هاد الاجواء كنز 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 كنز، والله ما كيفهموش بزاف الناس. داكشي علاش بغيت نقول لكم والله العظيم استمتعوا باي لحظة عندكم، وعيشوا ديك اللحظة اللي عندكم، عيشوا ديك الحاجة اللي عندكم، ما تشوفوش الحاجات اللي عند الناس. والله ما كاين ما احسن من البساطة، وركزوا بالنعم اللي عندكم اللي غتلقاوهم كثيرة، وما تركزوش بديك الحاجات اللي عند الناس، وهكا تحسوا بواحد الراحة وتكون عندكم واحد التصالح مع راسكم مع الله. ما يمكنش. هادشي الماء fraîche fraîche fraîche، واحد الراحة نفسية. شكون اللي بحالي كيرتاح غير في البحر؟ انا بعدا السعادة ديالي هي البحر والله. oh my God، شوفوا طارو كاملهم sûrement كيلحو تما somewhere. اهم حاجة البحر خاوي فيه tellement الناس happiness happiness. daddy فين هو daddy؟ يلاه خليتو هنايا طراوك تما. هادي mamie les enfants. ايناس معاك؟ رايك ايناس كتمشى. مسكين مسكين مسكينة، شنو كديري؟ ها؟ project؟ شوفوا مسكينه شنو دارت بنات هادي، ودارت الطريق هكذا باش زعما الماء يدخل من تما ويجي. شي smart صراحة. انا دارت هذا الريشات. مارينا هي والكلاب قصة عشق، شافت هاد ال doggy تبعها. en fait هذا باينة عنده مولا، حيت واحد الراجل هذا ب jet ski une fois كيدخل كيتبعو مسكين بواحد la manière هادي trop cute، بحال خايف عليه. والله الا c'est mignon امي مارينا تبع. شوفوا مسكين. She's going after him. Oh, it's cute. كبيرة بعيدة. رجعت خايفة من الماء. شوفوا راه بغاتو ولكن راه غادي جهة الرملة. واخيرا مسكينه غتركب في ال pony. مسكين nice. مارينا اجي. هنايا الصراحة هاد الراجل عنده مسكين غير واحد ال poney، du coup ما قدروش يركبوا كاملين à la fois. سولت مارينا قلت لها تبغي تركبي مع مسكين ولا مع ايناس ولا مع يانيس؟ قالت لي يانيس. صافي سمحات مسكين ملي مشات للمغرب كتموت غير على ايناس ويانيس. بالعكس احسن، لا ازعاج لا والو. مارينا move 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 مارينا. مسكين حيدي مارينا، مارينا حيدي حيدي. سمايل. Give him a hug. يلا صراحة شهاوني les enfants نركب au même temps شهاوني نعوم، mais malheureusement ما كنتش معوله. المهم كنا عارفين صراحة غنمشيو للبحر و et cetera، mais on a décidé انا وايناس قلنا لا مع كنا خارجين ما بغيناش نخسروا شعرنا. Mais je regrette صراحة، ندمت، je regrette الصراحة، ولكن ماشي مشكل، مرة اخرى ان شاء الله. حيتاش انا ما يمكنش كنشوف البحر كنتهاوش، ما يمكنش نشوف البحر ما نعومش، surtout كان الجو زوين الصراحة. ان شاء الله la prochaine fois ما كاين لا شعر لا والو، البحر تساوي العومان عفاكم ولا ال surf ولا الخيل au moins على الاقل. مارينا شوف، شكرا. Bye مارينا، bye bye. هنايا دازو شي خيوله كبار vraiment horses كبار، وقلت لماما وبابا واش عمركم ركبتو؟ قالوا لي jamais de la vie. بابا غير واحد المرة je pense قالك في البلاد، ماما jamais. قلت لهم علاش ما تركبوش؟ Mais malheureusement هذوك الخيوله كانوا tiny ومساكن ضعاف، حتى كجمعت مع ماليهم ودرنا عليهم، mais vraiment صغار ماشي ديال شي وحدين اللي يركبوا عليهم، مساكن كانوا مهلوكين. ان شاء الله next time نركبهم. كيعجبوني ان les parents يدوزو معنا ويجربوا معنا شي حوايج اللي ما عمرهم ما جربوهم، حيت كما كتكون عندنا حنا في اول مرة في شي حاجة زعما نديروها، حتى هما راه عندهم بزاف د الحاجات اللي ما عمرهم ما داروها وتبغي يبغيو تكون اول مرة ديالهم في شي حاجة. ما عرفتش فهمتوني ولا لا، mais حاولوا تجربوا مع les parents ديالكم ولا famille en général شي حاجات اللي ما عمرهم ما جربوهم ولا كيحشموا يجربوهم وكسروا ديك القاعدة وجربوها معاهم، شي حاجة اللي زوينة. كباريه كون كان كبير والله يتركب انا صغيرة. كيطيبوا هنا خبز افرنو فخي والحوت راه من عند الصياده هنايا. هاد الدخلة ايش لهنا صباح النهار مزيان، يكون فيها كرامة، الكروفيت، langouste، الغمار، باقي normal. اجي دوري دوري. Go touch it. Don't be scared. Touch it. Come on. هاكي صورة إيناس صورة. ولا فيديو لي خلاص. Look Miss Gain. Smile. هزي راسك. برافو. قولي thank you يا عمو. ما تشوفيش هنا. شوفي شوفي هنا. قولي thank you. مزيانة ال happiness ياك الحوت. دغيا start la salade niçoise شوية باقي غيجي الحوت الاخر. انا تلاقيت واحد الانجليزية هي وراجلها وصدفه من الانجليز وقرابين فين ساكنين حنايا، صافي بقينا مجمعين وهضرنا على المغرب، قالوا لك ما شاء الله زوين عجبهم، قلت لهم اكيد انه المغرب. قالوا لي خليتي بلادك وجي الانجليز، قلت لهم ايوا الاقدار اقدار اللي كتدينا سبحان الله. صحتكم مرحبا. باش نشرح لكم لا تكونوا والو، السيد اللي خدام في هنا ولا ما نعرف مولشي je sais pas، mais المهم الله يعمرها دار. Je pense واحد من ال staff اللي خدامين هز التليفون مع شافني كنصور، قال لي عطيني نصور، وما شاء الله عليه، برافو عليه، كيدير la publicité لراسهم، ولكن يستاهلوا والله العظيم. كلشي كان 10 على 10، يستاهلوا. مرحبا. نصحكم تمشيو، عجبهم الحال في الصور تما، شوفوا كيصوروا فرحانين. فنبغيكم كاملين ان شاء الله الا جبت لكم فرصة ومشيتو، ضروري تمشيو لعندهم تزوروهم، لانه والله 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 الا ما شاء الله عليهم، ال service ديالهم والماكله ديالهم 10 على 10 ما شاء الله. والله تن partager. لا، partager، نصور نصور. هايدا كان اللي جاي يسول على شكون. حدو. حدو تهلا فينا اليوم، برافو عليك، شكرا. هانتوما تهلاو فينا، جابوا لنا اتاي من عندهم مساكن. المهم غنوريكم هما هادو. ها هي صراحة قديمه، راه اصلا كانت وقيله هي الوحيدة هنايا، حتى دابا زادوا بزاف وزادوا هادو ما كانوش. كنا في الدخلة، vraiment في الدخله. شحال هادي كنت كنجي انا ومريوان ليهم، كنت كناكل بوحدي مع مريوان، كياكلش الحوت. المهم الصراحة داك السيد تهلا فينا وظريف vraiment، الحمد لله شبعنا وكلينا، كلنا كيعجبنا الحوت. ايناس، كي كان الحوت عجبك؟ طيب مارينا، مارينا، did you like fish؟ Was it nice؟ Yeah, good. شوف الحمار مسكين يانس. ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله. هربنا انا وايناس بلا ما نقول لهم والو. سمعوا التلاوة المغربيه، كنهجوا مع هذا المنظر، ما شاء الله، ما شاء الله. هيا انا كفوليه مزيان، صحراويه هي. قال لي علاش صحراويه كومونتاريه؟ ولكن لا صراحه، واش هذا هو هذاك اللي كفيتي لي؟ عرفتي كون عطيتو ليها بالكسكسه، تقول لي علاش درتي لي الكسكسه بزاف. على راسي. اشنو كتقولي في هذا الموضوع؟ صافي، دابا نديرو شي فيديو بنانينا و خالد. دابا نديرو شي challenge زوينة. درت هنا واحد من يعني شي كرتي من درنا هكاك ودرنا ما داكشي. دابا نديرو مرمرينا. ياي، يلا شريت هذا في بسكة نقراو جرومبا كلاها كلا 10. دابا خاصنا نديرو rock paper scissors shoot. مينا كتعرف rock paper scissors shoot، ياكي؟ Yes. دابا نديروها وشكون يربح خاصو ناكل بزاف، شكون ما ربح خاصو وشو مشى تا تواليت طفيدو وطفيها عاوتاني ويجي. صافي. صافي، انا ناكل كثر منكم الحباب والحباب. خاصك كلنا، بلاتي، كلنا خاصنا ناكل جوج منهم وصافي. وهنا رجعنا للدار انا وايناس، دوشنا vite fait، بدلنا حويجاتنا وخرجنا انا وصحاباتي. شحال هادي صراحة ما شفتهمش، قلت ضروري غنشوفهم، جابتها الوقيته، why not. مشينا لسوفيتيل، ال cafétéria ديالو، باش نتقهواو، لانه كيعجبنا هاد ال coin، calme، مريح، زوين. Vraiment c'était sympa، جمعنا، ضحكنا، نشطنا، ما خلينا ما قلنا، نممناهم. لا لا والله ما كنممهم. صراحة دازت خرجه زوينة مع البنات، هاد صحاباتي راه vraiment قدام، راه اكثر من 10 سنين وهما صحاباتي، سبحان الله. شوفوا شحال ديال الوقت، vraiment فاش كان في عمري واقيلا ديك 13 14 عام هكذاك، ايامات تمرات l'auberge et cetera. وكنت تعرفت على la cousine ديالهم، من la cousine ديالهم عرفتني عليهم، وشوفوا من يمسا، سبحان الله. وديما نفس les personnes، الحمد لله ما عمر ما وقع بيناتنا شي حاجه، والله يجعلها صحبه دائمة ان شاء الله باذن الله. صراحة انا صحابي هما صحابي من والله من ال primaire، ملي كنت كنقرا في الابتدائي باقي صحابي هما صحابي، ولله الحمد باقي انا من الناس اللي كيحتفظوا بالصحبه القديمه. كتعجبني، كتجيني كنز، ما كيجيش ما احسن منها صراحة الله. ونكون حداك يا قلبي شوف هواك. Après البنات قالوا لي والو غتمشي تجربي chocolaterie في اكادير باي، vraiment ما غتندميش، وعرفتي tellement شكروها ليا، قلت لهم يلاه سير على الله. مشينا مع ايناس وصحاباتي، و vraiment كانت زوينة الصراحة، وحتى service عندهم ما شاء الله زوين. وعاودت رجعت نيت مع مامي après، vraiment زوين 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 زوين، ننصحكم بها، جربوها vraiment داكشي غزال صراحة. داز النهار زوين وارتاحيت في البحر وعجبني الحال ملي شفت البنات وكذلك صحاباتي. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe and comment. نشوفكم في another vlog ان شاء الله. بسلامه.